الله، هذه هي طاباكوب. هنا الطاباكوب. تمشي لقدام تلقى les ruines تاع سانت اوغستان، وسانت اوغستان طلع تاعها من هنا. هاي سانت اوغستان، غير ال bâtiment يبني فلك لهنا. هاي من هنا نطلعوا الكنيسيه تاع سانت اوغستان basilique، ومن هنا نطلعوا جهة، نروحوا من هنا نروحوا جهة طاحون كوكي. اليوم طاحون كوكي، هذه remarque برك تاع ال PTT. Normalement هي عنابه راهي partout. هذوما الوحيد هذوما تاع الواحد، هذوما مكسرين الكل، la plupart مكسرين على بالكم. الناس اللي قاعد تطيح وتتكسر على بالكم، الناس ما على بالهاش. هو واحد كتب لي من فرنسا قال لي جيت للبلاد vacances وتكسر، طاح مسكين، مش حافظ الكود تاع البلاد كيفاش نمشي في البلاد، وتكسر وطلع لفرنسا. قال لي قاعد نداوي. هذه la chaîne TV تاع التاكسيات تاع Alger تاع هنا. رانا ها الحجار البوني، تونس بتونس بيك، طارف المطار تقلع. من هنا ندخلوا نروحوا طاحون كوكي. ها وهذه الطاحونه، ولا تسمى الطاحونه je pense. سقسيو سيدي ابراهيم من هنا. Circulation كبيرة يا هنا. هنا القاله، طريق القاله، وش يكلاكسوني الشط. يموتوا على الكلاكسون على بالك، يموتوا. واحد مرض بقلبه مسكين تخلعوه. هذه الطاحون كوكي. Normalement تخص شجرة لهنا، يخلصوها لهنا، مش نخله. حط شجرة مش نخله. الدنيا مسحبه، لا كاين لا نوله والو. هادي طاحون كوكي هادي، ولا سمات كوكي. قال لك مولاها بكري، je sais pas اسمه بيير كوكي ولا ما نعرف. المهم اسمه propriétaire تاعها، يمكن تاعها كانت اسمه هو ولا الشركة تاعو ولا ما على باليش، وقت فرنسا. هذه la chaîne TV القديمة. هذه كنا نطلعوا ل Alger بكري، قسنطينه، سطيف، les bus، درك ولات للطارف. هنا juste لهنا برك، هنا حنا quartier غير هنا برك الطارف و ولات القريبة درعان. سيبوس، مطاحن سيبوس. السلام عليكم. سقسيك معليش دقيقة برك يا أخي. السلام عليكم. تاع السميد هذيك. هذيك كي بناوها la chaîne TV خطره اللي يشفاو عليها بكري في عنابها، نساو ال poquelin ولا تراكتار هنا لداخل، من بعد عادوا كسروا باش خرجوها. هذا شارع جبهة التحرير الوطني، جيش التحرير الوطني. السلام عليكم. صورها البلاصة هذه، هذا شارع جيش التحرير الوطني. صوروا عليك quartier تاع عنابه، يعني ثم طاحونه هذه. هذه كوكي من انت من طاحونه لهنا؟ آه. حاب تقول لنا كلمة بس نصور في ال quartier تاع عنابه ولا ما نجيش في الطاحونه؟ دخلت الطاحونه عندك، تحب تبان في الفيديو ولا؟ والله ما normal. وعلاش سموها طاحونه كوكي؟ هي تبع الطاحونه هذه. ايه من الاسم تاعها ولا تسمى كوكي علاه؟ عجب طاحونه كوكي. وشكون هو كوكي هذا؟ كوكي. تسكن هنا انت؟ لا لا لا، جيت تسمى مكاري انا هنا. معليش، واش معناها كوكي؟ والله ما نعرف. صوتك برك. لا مالكش يعلم ربي. هذه معليش، المهم يمكن هذا مولاها بكري خلاها، je pense اسمه بيير كوكي، الله اعلم، حاجة ولا اسم كيما تكون تاعو هو يمكن. قاوري. قاوري. كون اسمه كما قلت على اسمه. كانوا بكري احنا بين قوسين بكري اليهود كانوا لهنا عايشين هنا وصحاب المال هم، يمكن يكون يهودي باك ما على باليش. نسقسيه. السلام عليكم، نسقسيك. تفضل. انا في واحد الفيديو لهنا على quartier تاع عنابه، اليوم انا جيت طاحونه. طاحون كوكي هذه. هاي نصور فيه، بتحب تبان ولا ما تبانش؟ normal. ايه ها واش هذه، وشكون نتصور مع من؟ انا برك نصورها خوتنا في الخارج، عايشين في الخارج، باش نعتوا les quartiers تاع عنابه. bien sûr، هذه quartier طاحون كوكي، هذه quartier populaire. اها d'accord. هذه quartier populaire. ولا سمات طاحون كوكي، كوكي ولا سما كوكي طاحونه. كوكي على شهيد. شهيده؟ شهيد. لا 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 je pense pas. هاي 3 سنين ولا 4 سنين ساكن هنا. جيبوا لنا، خرجونا الناس تاع الطاحونه، لازم اليوم نستقصيهم اليوم. هاي ها الحق هاي. انا والطاحونه ولا cité، طاحونه la cité. خويا السلام عليكم. واش راك؟ لاباس؟ لاباس. طاحون كوكي على شهيده. نعمل في فيديو، تحب تبان ولا لا؟ انا نصور على quartier. الفيديو خير. احكي هاي، ولا اسمه كوكي؟ كوكي كان واحد بكري هو اللي ساكن هنا بكري. كوكي. اسمه كوكي. اسمه كوكي. اسم قاوري هو اللي كان تاعو الطاحونه هذه. مش الشهيد. لا اسمه شهيد. اسمه بيير، الله اعلم، بيير حاجة كيما كان. سمعنا غير les entre familles برك هنا غير entre familles، بني عم ونساب وفاميل. وال quartier واش عطاو ال quartier؟ شهيد خنتاش عبد الوهاب هذا. ولا كل عليه باسمه. خنتاش عبد الوهاب، كاين عليه شي مبروك، كاين اسمه. يسمح لي خويا، ولد البلاصة ما يلحقوا لكمش بعض الشكاره خويا، يعني قاعد نشوف معليش، يعني قاعد نشوف هاك تشوف لحقوا partout. نشوفها باطيمه، نشوفها قدام. واش كاين قبل هنا؟ والله غير نهضروا برك. كان parc تاع بالعودة يخدم بكري. انا كنت بكري هنا. نهز واش نهز les semi-remorques يخدموا les menuiseries داخل. حتى ل5 الصباح وانا نهز. هذا كان parc. Parc. واش ولا دركا؟ باطيمه. ديال وش بيه ما جوج جماعة الشكاره تما ما قاوني يبنيو يروحوا. ايه انا façon de parler على بالي promoteur، je sais تاع je sais pas تاع خوش بالك. تاع خوش هذا لا. المهم لا نسميو الاسامي باسماء، ما قلتش عليه، ربي يسهل. باني mais حنا التعمير في عنابه. كنت قلت باش يشوفوا مدينة عنابه. bien sûr. كيما الوضعية تاعها، فهمتي؟ راني معاك، انا نبيع الفوقاس، انا حكومة. هيا حكومة، هيا حكومة، internationale. هيا خويا. حتى اللي يشوفني يعرفني. اي ولا كيما السنكوشي تاع قسنطينه. هيا حكومة. وين الوصفة تاعك وين؟ والله رياضي بعد قهوة الشعب. راك تحت؟ راني تحت خلاص، قهوة الشعب. ومعروف في سيدنا رمضان في قهوة صديق. قهوة صديق تاع جبانة اليهود. تاع جبانة اليهود. يا خا، يا حكومة، احكي لنا شوية على الطاحونة قريب باش نروح نصلي المسجد هنا، واش عطوا المسجد هذا؟ الشافعية. الشافعية، درك نصليو العصر. هنا العصر. درك نديطايوها شوية بالعقل les quartiers. نصوروا غير الباطيمة ان شاء الله، شوف نصوروا الباطيمة باش نفهموا حنا. هبطت البولفار مخي. راح ال charme في عنا، راح ال charme ولا لا؟ ال charme تاع عنابة راح. عنابة بكري يعني. عنابة راح. la vérité هذه. الحلاوة والمنظر تاع عنابة راح. وعلاه؟ جيبوا دراهم يبني لهنا، طلع شكون يمدوا في ال permis؟ ها؟ دار موح. قولوا روح، ثم عنابة مسكينة رواح، امسح صباطك وروح. partout عبك. ولاد عنابة اللي ولد la cité انا نهاري بطيح صالح. راني رحت لها oui. famille نسيب. باش انا نعطيك اللقمة، انا ما normal. حتى واحد خير من ربي. سبحان الله، انا عندنا بني بلد الناس الكل، ولكن احترم برك. نهضروا حاجة logique، فهمتيني؟ حتى باش عندنا نخافوا نحكيو logique. انا حتى باش نجي نقدموا بار قدام ما نجموش. باش نخدم انا فوق ما خلانيش، كاين واحد وقال لي اسمع ما تنصبش هنا، وانا داخل في الكارطيات، ما تنصبش هنا ندي نسيزيك كامل خلاص. سمح، احنا اولاد عنابه مساكن ينوضوا، حنا نقولوا احنا اولاد عنابه اللي حيش مساكن لا غالب، يجي البيروقراطية في الادارة ينوض ما يلقاش كي يلقى منها وين يروح لبلاصه، يروح يبيع قطعه مسكين باش يختي راسه برك. ثم نروح نبيعوا دلالة مساكن كل هابط la place d'Armes تلقاهم كل يبيعوا تما. يا ولدي شوف، نعطيك من الاخر خلاص، عنابه ولا غير عنابه؟ ايه، احنا نحكيو en général، احنا فيها. الحلاوة راح، c'est fini. كيما راح باباك وبابا ويما وخالته وجداتك. احنا كنا شارحين هنا في طبقه في النفله، عندنا بقرات ومعزات عايشه، ماما عايشه تاع la cité. اي منا برك la cité تقص من تقص منا. ما بين la cité وطحن كوكي la SNTV. بارك تشوف علاه نهار كي سافرت. سقسيك حكومه، نهار كي سافر تراكس كي بناو SNTV، تشوف علاه عام عام، صح ولا لا؟ نسافا ولا لا؟ نسافا. انا هو حكومة بس بادي وجبل مخدومه، واللي ما يحبش حكومة تدي الحكومه. السلعة راهي بلاري كلها غير ناس حرار، وجبناها من الدوار ورد بالك من عبد الغدار، واللي يشوفها يحمر ولا يشمار ونقولوا له اسكت يا حمار بن حمار. هاي زيد اخويا، زدنا شوية من الشعر بيتا. نشوف الباطمه برك، احنا à peu près برك، احنا on s'en fout. يا اخويا بلاد عنابه لهنا جاي تشوف يعني vraiment catastrophe يعني. إلى SNTV، المحطة البرية لنقل المسافرين ما بين البلديات. نرجعوا الحكومة، وراء حكومة، يا حكومة ها هو ترامواي تاع عنابة، ها شوف لهنا TGV تاع عنابة، شوف شوف transport. اصبر اصبر، هاكش تاع عنابة، واش عندنا transport؟ هذا transport تاع عنابة، نحكيو على transport les bus هذوما اللي غير عنابه، ثم les tramways يتخدموا في عنابه مساكن. تشوف الناس على 5 6 يقفلوا هذوما بعد يولوا ب les fraudeurs. ها يا حكومه، قلنا ما هاكم ما جاوش ال fraudeurs، الناس يروحوا. ثم ال transport ما يخدمش في الليل. كون ما جاوش ال fraudeurs نهضروا الحق، ما ترضاها لا في امك لا في خوتك لا في باباك لا في خوك. صح. كون ما جاوش fraudeurs يخدموا على ارواحهم يروحوا، ما يروحوش. واحد ما يروح مساكن تلقاه. انا نعرف واحد بات في كرتونة هنا. ما لقاش transport. ما لقاش transport. ثم دوما les bus تاع الدولة على 5 على 6 يقفلوا. ما باليش هكذا يقفلوا ولد عزوز. والله ما عندي علاقة في transport. والله تشوف في الخارج في اوروبا ما تحكي. انا ما نكذبش عليك نعمل sport. ال bus 12 تاع الليل يدور وحده فارغ. وين؟ في الخارج. كاين liaison بين les quartiers، لهنا يمشي فارغ. الحكومة دخلوا juste نعطي وين اليوم والله. والله جاي فيديو اليوم عمل الاولاد ديما نصور هكا انا. اسمع لما جيب ولدك مليح لي ولا يبوسوا. ها يا حكومة السلعة راهي بلار يجيوها غير ناس حرار. اسمع تدور ورد بالك من عبد الغدار، واللي يشوفها يحمر ولا يصفار. شوف اخو حمار يا بن حمار اللي ما عجبوش الحال. احنا اليوم logique، احنا اليوم رانا في طاحون كوكي هكذا لازم لهنا الطاحون اليوم. le vrai ville هذا، le vrai كيما كاين شنو ville، وهذا le vrai ville. تفضل طيب نبداو بالعقل. ما بالك تلقى العصافير ما تسمعهاش. لهنا هم صدموا لكم صاي يا خويا، c'est bon غدوه يجيو يسوموكم لهنا ويكسروا لكم الديار تاعكم. شفتي طحن كوكي تقول عليك داخل في باغي. Paris, on est à Paris alors. Alors, on est à Paris. Alors, نشوفوا هنا نبدا نروح نصلي في صح ومن بعد نعملوا pause. هاي نروحوا نصلي. هاي من المسجد لا؟ من قلت لك لهنا هام الديار كيفاه ناش حمرش محمد. هاك تشوف راح الشارع الشيخ. انا كنت عليك من هنا. واني نستنى في واحد السيد هاو جاني. جا هاو جاني انا بالكونغو. معليش قولوا 5 دقائق برك هنا. كان تعدي الناس اللي في باريس partout يعدي الفيديو. كل اللي فوقاس. يحتاجوا فوقاس. خدمة حلال اخويا وعلى هذا. خدمة حلال بالكروسه. فهمتيني ما نحشمش. هلا المش برك قولوا لي جاي 5 دقائق. ربيتي وليدي كيما هكا. يا حكومة يا حكومة، هاك تشوفوا نلحقوا حكومة صاي صدموا صاي. يعني قلت لك هذوما ما شوف كيفاش الديار صغار، انت ميزونات صغار. شا قول لي خويا. هذه بعت واحد واخد براني. دوك تطلع باطيمه. هذا برك ماشي ما على باليش انا، كلش ممكن هنا. شوف كيفاش الديار تاعهم بالقلمود اخويا. شوف مسجد الامام الشافعي. لحقوا لكم صاي، لحقوا صاي. شوف شوف la cité تبنى كامل شارم اخويا، يعني على بالي. شوف شوف الهي، شوف هاو تطلع على الهي. شوف كيفاش البنية تاعهم. شوف هاي. عمي احمد، ايه نشدكم عمي احمد. عمي احمد انا نصوره في ال quartier ونعرفه جاري زين الغالي. بابا خويا بالك. شوف الدنيا صغيرة ها. واش كم شوية. الحمد لله عمي احمد. les hommes هذا. هنا نصوروا في ال quartier تاع عنابه وقيت حكومة. هذا عمي احمد كيما يقولوا صحيح بابا. كنت في ال quartier. ديما بكري كنا les هز ال numéro، هز ال numéro تاعنا. ماركي اللي عيطتي، ماركي numéro عيطتي هاك. يا حكومة يا حكومة، قول لي قول لي numéro بكون نخرجوا. 06 56 06 56 52 20 45. C'est bon. هاو حكومة اللي يحب بيتزا، اسمع اللي يحب بيتزا هاو تليفون. راني جاي هاك تشوف à vendre، هاك la preuve. ها راحت ال quartier يا عمي احمد، هاك تشوفها. با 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 تشوف نديكوفريوها مرة جاية ما نعرفوهاش طاحونا. ربي يجيب الخير ان شاء الله يا اخي. قلت لك صاحب بابا انت الله يرحمه. العوام الزمان يا شفت الدنيا صغيرة. هاك تشوف تلقى الحباب partout يا خويا. شوف الديار كيفاش اخويا. ان شاء الله حنا قاعد نعتو في les quartiers تاع عنابه باش تبقى souvenir. دوكا غدوه تجي تلقاها ترابت هذه. هاك تشوف البنية كيفاش. الدور طاحونا كاملة. وش هي عنابه presque طاحونا دوتها كاملة presque. اسمع عنابه يا ودي دار زنقه زنقه عنابه. C'est bon. اليوم راني بقات لي غير اللي عنده quartier ما شافوش يعيط لي. هاني راح نصلي انا les vidéos تشوف، راح نصلي en marchant وعامل فيديو. هاو عمك محمد. عمي محمد. نعملوا فيه فيديو على ال quartier. بابا مختار بوغزوله اللي كان بكري في السوناتراك. ايه في l'aventure. ايه الدنيا. pneumatique. نتاع البلوات. السلام عليكم. الله يرحمه بابا. انا قاعد نصور في les quartiers. انت مولف تصور؟ مالا مش في les vidéos تاعي يعني حكمتك مالا. هاي يا شفتي صاحب بابا انت. Oui صاحبي تاع بكري تاع زمان عندنا بابا بكري. واش رايك في بابا les hommes ولا لا؟ راجل homme. C'est un homme. والله كي تشوف عبك راح نقول لك. عندنا بابا بكري. قاتش قاعد تشوف الدنيا كيش ولات. البني partout زدموا عندكم partout اخويا. مش normal دار كيما كيجيري. راني نشوف اخويا. ها هذه دار لافايز. لافايز la famille لافايز. الله يبارك. ها خرجت يا خويا احكي ملاك ما تفرج شوية. باش نحكيو حنا. اسمع هذه عندنا باب الله، هذه الناس يجي ولكن فزدوا. ما كانش احترام اخويا، ما كانش احترام. راه الاحترام تاع بكري، راحت عندنا تاع بكري. ان شاء الله. ها وقت نعملوا pause وصلنا ندوروا شوية من بعد en ville. ها باش واحد 58 ولاية راحت خلاص. الشباب راح بزاف خلاص. بكري عندنا في الشباب تلقاه يقرا في centre ويدي منها حتى 30,000 هذيك، يمدها لمواليه 30,000 هذيك، يدي منها 10,000. شفت كانت الرحمة 10000 حاج. تعقب له اليامات تاعو وكلش، وزيد en rebelote ماكل شارب راقد في ال centre تاع سيافو ويدي 30,000 ويدها لمواليه direct. هاك يا يما هاك يا بابا. مش قاعد تروماركي دركا ونصبت النوة. دركا ونصبت دركا قاعد تصب. شوف واش حنا واش من date حنا باش نحطوه الفيديو. حنا le 21 نوفمبر. 21 نوفمبر دركا ونصبت النوة 3:10. صب اليوم. ها شفت الفعل اخويا. ها اخويا باباك واحد يدي. الله يسرك اخويا. ولا Place d'Armes، Place d'Armes كيفاه كان وكيفاه ولات. روح درك خش la Place d'Armes تعرف واحد، تعرف حتى واحد. تشوف les vidéos قاعد تتبع واش كاين شي يدور. اصحابي اللي بالامان aussi بالامان. والله ما شنو نقول لك، شنو نخليها. تحب من بعد نعملوا دوره تحب عندك الوقت. هاي à vendre اخويا كلش à vendre. صحيح. رشيد تاعنا البركة الله يرحمه. بيبي خاوته كامل، خالد خوه الكبير business طوموبيلات. الله يبارك. كان الناس يتحسبوا على الصواب، كانوا محترمين في بعضهم. حسبوا ما كانش اللي تاع خويا ما كانش ولا او راح ولا وجا، او كل خوتنا وكل اماتنا تم وكل كل كل. ربي يجيب الخير وربي يهدي ان شاء الله. خلي ان شاء الله نتعقلوا 58 ولاية تعقلوا في عندنا. Normal يعني مشني ماذا بينا كنا نعيشوا كل خاوه خاوه بلا قدر. بالك احنا واش هي عندنا كيفاش كانت قبل كيفاش ولات مش دوكا. انا عنابي نروح بلاد اخرى لازم نحترم التقاليد تاع البلاصة. هذا وقت الاستعمار كان كوري سوفا، يعيطوا له كوري سوفا. كوري سوفا. ومن بعد حنا مع الوقت مع الاستقلال درنا المسجد. كان كوري تاع كباش كوري تاع الحصن تاع الصنباك. تاع الصنباك. ومن بعد احكي لي على التاريخ تاع طاحون كوكي. هاي كان دوك انا ها المهم انا داخل المسجد. هاي خويا بسم الله يا ربنا. ميضة. الله أكبر. هنا الميضة. نعملو باوز. هاي صبت النوة اخويا الامطار. هاي صبت، ها صبت صح، ها صبت كمان صبت، ها للبايع، ها للبايع لافندر. شفت مسجد الإمام الشافعي. هاي الطريق هذيك وين كنا بقيلة لوزينا، قلت الطاحونة من اللورة. أما لهيه كي يخرجوا في البالكون يعرفوا واش كاين واش صاري في ال quartier لهنا. أنا غير وضعوا في البالكون يعرفوا واش صار لهنا كامل، المعلومات كلها عندهم. واي الحاج هاي يعني جيت، واش سماك الله؟ عمي محمد. قلت لك واش قلت، كنت نهضر وحدي بير الله غير بيخليوك لهنا مش normal. غدوه ال bâtiment هذيك كي يجيو السكان les nouveaux. المهم خوجه je pense تاع non والله ما نعرف انا اسمع تاع ام توفيق. ام توفيق، ام توفيق تاع l'arrêt ادار. شكون logistique في l'arrêt ادار. هو يخدم تونس، fraudeur تونس. هذا fraudeur عنده هادي. زوج بامه ومن بعد لعب لها الغولة. كيفاش امه؟ زوج بامه بكري وربى توفيق. والله ماني فاهم بالعقل، انا اللي شوف التفاصيل انت اللي تعرفها. هذه الباطمه. هذه الباطمه، هاي. هذه الباطمه. هذه كان parc. كان parc. كان parc en marchant، نعملوا فيديو كيما موالف تشوف les vidéos تاعي. هاي. كان parc تاع امراة. زوج بها سي خوجه. هذا خوجه بن عوده زوج بالمراة هذه. كتبت له كلش باسمها. باسمه. La dame هذه شو اسمها la dame هذه؟ والله ما نعرفها، نعرف ولدها توفيق صحيبي كان يخدم تونس. هذا توفيق يخدم تونس، هذه امه صاحبة الارض هذه. كنا نقعدوا كل في البلاصة. صح هاي. روح اخويا. احنا نحكيو الحقائق ما نشرحوا حتى واحد. كان parc، هذا كان parc اخويا. هذا حمام، واش الحمام هذا؟ هذا حمام تاع كوكي. هذا حمام كوكي من الاوائل، ورا بونفا، ورا حمام بونفا. مازال يخدم؟ مازال. نساء ورجال ولا؟ نساء ورجال، صباح نساء ورجال العشية كيما دوكا قافل. قافل d'accord. زيد واش قلنا هذا التوفيق لامه اللي زوج به هذا واش عيطوا له؟ خوجه. خوجه. كان parc. كان parc. ومن parc ها واش صبح. وهذا اللي خوجه كي زوج بالمراة هذه. واش جرى؟ بعت له ولا كتبت له ولا؟ كتبت له على اساس بلي راهي مرته. اها. ها ومن بعد ها وباعوا، هو باعوا البوراوي ولا تاع. عاود باعوا خوش. هذا هذا champ من بكري. هذا champ تاع بكري كانت راه ديروا فرنسا PMI. اها. بقى لدرك هو poche vide. poche vide. ها. عندك زيد يفيقوا جماعة الشكاره عندكم، ها عندكم زيد تفيقوا لها. ها بزاف poche vide درك، بزاف درك تاع الدولة. هاي تاع الدولة. ها زين. المصلحة العامة. عندكم سنة نحلبكم لان هاي عندكم زيد تديوها. مصلحة عامة. قول لي بعد كمل لي détails، ما نحبش نفهم انا. هذا خوج هذا هو اللي بناه ولا سد عاود باعه؟ هو باع الارض برك. خوجه باعوا البوراويه. السبتيه يا سبتي. à vendre، هاي اللي يحب يشري، يحب يشري يعطيني 10%. سبتي. هاي وش اسمه اللي شراه هذا؟ رياض وش؟ والله ما نعرف واحد منهم. هذا رياض وش؟ رياض تاع فوتون. تاع فوتون رياض هذا. رياض تاع فوتون هو اللي بناه هذه. هو اللي سما البني تاعو هذا. البني تاعو. OK شراها من عند خوجه. OK. وهذا من garde mobile هنا. هاي يا خويا garde mobile هذه كاملة garde mobile من الشوكة للشوكه garde mobile. حبيبي واش معناها garde mobile؟ garde mobile لازم تاع فرنسا بكري وقت فرنسا. وهذيك الدار اللي فيها الحشاش هذيك. مدام سلطانه وبيرو. مدام سلطانه وبيرو. هنا وين راحوا 78. OK راحوا 78. زادوا نمشي من هنا. ها خلينا نكملوا. كمل معليش détail يا خويا، عندك الوقت، عندك شوية وقت باه نشربوا قهوة تتربوزي، كاع حتى مشكل اخويا. هذه قلت لي اسمع، حبيت نرجع قلت لي واش معناها هذوما موبيل؟ هذوما les gardes mobiles، تعرف garde mobile؟ فهمني واش معناها. يجي في الجدرميه، تجي في الديوانه، وتجي في la police. garde mobile هذه، وهذه bâtiment تاع الشرطية تاع بكري. ايوا سما garde mobile كاين تاع تبع فرنسا، gendarmerie تاع فرنسا. كاين شغل واش يقولوا gendarmerie ديوان garde mobile، garde mobile بلاوات يعني هكا. garde mobile يخدموا في الطريق. يجيو لهنا غوندري يعملوا la pose تاعهم. هذه كاملة من هنا حتى ال quartier الاخر. هذه ارواح الاخضر خدم فيها هذا ارواح. ثم كانوا هما تاع كيما تقول ال gendarmerie يحطوا حوايجهم لهنا يروحوا كيما موبيل يخدموا الطريق كيما الديوانه درك. يجيو هنا يبوزيو ال dossier تاع كواغتهم. السكنة تاعهم يسكنوا، يقول لي يسكنوا. انا نفهم. هذه كانت وزينه تاع كريم من هنا حتى بتضرب حتى لهنا. يقول لي يسكنوا ولا حاجة، انا باش نفهم انا. ارواح اعطي رايك. هاي الحاجة اهدر معليش. هذه وزينه تاع كريم. هاي وهذه تهدروا. هاي تاع الشرطية قلت. هذه السكنة تاع الشرطية تاع بكري. وهذا ال parc، هذا parc تاع وش اسمه خوجه زين؟ خوجه رياض خوجه. رياض خوجه هذه مولاها رياض خوجه. الارض هذه شراها رياض خوجه من عند بن عوده. من بعد باع الفوطون. رياض خوجه درك هو اللي مولا الفوطون. قول لي قلت لك انا. هذا parc تاع سميطال. parc تاع سميطال هذا. هذا parc تاع سميطال. هذا parc تاع سميطال هاو قاعدين واش بيه؟ abandonné وقاعدين يلعبوا. اما ينيغوسيو باش يديوها. يلعبوا قاعدين يكريو فيه. شوف خويا حنا نوصلوا message، انا اسمع on critique personne هنا. يكريو فيه normal للناس و بل تقول ما على بالك توصل المعلومة تاع الدولة قاعد يكريو فيها.